ديال la compétition استفدنا منهم بزاف ديال الحوايج. خصك تجيري الماتش، خصك تعرف امتى تبريسي امتى ما تبريسيش. اليوم الحمد لله شفنا une grande équipe، فرقه اللي منسجمه. هذه اللي عجبتني، الدراري بداو كيفهموا من الاول. كنهضروا على هادشي كيفاش نجيريو les temps forts، les temps faibles. بهذا climat ولا بغيتي تمشي تبريسي ديما غيصيدوك. حنا في l'équipe nationale هو ال groupe، كيف تيقولها وليد ديما تيقولها، حنا عارفين بلي الشعب المغربي كامل ورانا. كاينين اللي جاو في بيكالا حتى الكوت ديفوار، كاينين اللي هنايا دابا جاية السيمانة ولا 10 ايام. donc حنا عارفين بلي الشعب كامل ورانا باش يشجعنا. ان شاء الله حنا اللي خصنا دابا نردوا عليهم في ال terrain. Voilà, le plus important maintenant, c'est 3 points. ان شاء الله دابا غادي ريكيبيرو مزيان باش نحضروا الماتش الثاني اللي غادي يكون مع جوج، اللي غتكون في واحد les conditions عاوتاني صعب من اليوم. Donc voilà، الحمد لله les 3 points، وان شاء الله غادي نبريباري ان شاء الله.